السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشرحوا لا بارتي 3 من لي بتيريدوفيت. بطبيعه الحال لا بارتي ديال بتيريدوفيت في الموديول ديال الفلوريستيك اس في اس 4. سي تري بيان. درنا لا بارتي 1 ولا بارتي 2 درنا فيها على دو كلاد. دابا هذا هو الكلاد الاخير. سي تري بيان. بغا يبقاو لنا واحد جوج لي فيديوهات اخرين ان شاء الله نديروهم من بعد، نكملوا فيهم نيت لي فيليكوفيت لانهم طوال شويه. المهم نبداو بالفيليكوفيت ديالنا اللي غادي نشوفو في هاد لا فيديو، لاننا شفنا في الفيديو 1 ليكوفيت وفي الفيديو 3 شفنا سفينوفيت. عاد تلقاوهم في لاشين، ساو تفرجوا فيهم باش تفهموا مزيان بزاف الحوايج داكشي ملخص ومزيان واعر. المهم نبداو بالفيليكوفيت ديالنا. هاد الفيليكوفيت ما سيدي سو سون دي فوجير او سون ستريكت. الفوجير داك البلانت اللي تيكونوا ورق كبار تتسمى السرخس معروف. المهم كاينين بزاف ديال لي فامي، كاينين 30 50 فامي. حنا ما نعرفوهمش كاملين، نعرفو غير البعض. ولو جونغ كاينين 300 11000 سبيس، دونك بزاف كاينين. حنا غير نعرفو لو فيوغ لو ساسي ومارسيلياسو وبعض لي زيسبيس اخرين نشوفوهم من بعد اخرين في حلقات اخرى ان شاء الله. المهم خصكم تعرفوا بان هاد لي بلانت تيكونوا يا اما ايبيفيت ولا اكواتيك. اش نقصدو بإيبيفيت؟ ايبيفيت تعني ان هاد لي بلونط يقدروا ينبتوا فوق بلونط اخرى ويستعملوا لا نوتير ديالها. اش نقصدو بإيبيفيت؟ عندهم ان ريزوم يعني تيج سوتيران، الساق ديالهم تكون مخبي، ماشي كلهم ولكن البعض. لي فوي تيكون عندهم دي فروند. باش نقول فروند تعني اوراق ضخمه كبيره بزاف، ولا ماكروفيل. عكس هادوك لي الكلاد اللي شفنا قبل في الفيديو اللي قبل تيكون عندهم دي ميكروفيل، هادو تيكون عندهم ماكروفيل. سي تري بيان. لي سبونج هادو لي مهمين. لي سبونج هنا تيكونوا في لا فاس انفيريور دو فروند، يعني اورا سميتو اورا لا فوي تيتسمى سبوروفيل. دونك لا فوي فيها لي سبونج تتسمى سبوروفيل، و تيكونوا غوغروبي يعني مجموعين على شكل الصاغ، و تيكونوا مغطين بلاندوزي. لاندوزي هو واحد بحال قلتي الورقه تكون مغطياهم شويه. سي تري بيان. وكما تشوفوا معايا تكون عندهم ان ايزوسبوري و ايتيروبروتالي، يعني على حسب لي سبيس. سي تري بيان حتى لهنا فاهمين. دابا غندوزو نشوفو اش غنقراو في هذا الفيديو، اش من فامي واش من سبيس. غنقراو لا فامي الاولى ديال لوفيوغلوساسي. غنقراو جوج لي سبيس، كاين اوفيوغلوسيوم فيلغاتيم وكاين بوتريكيوم لوناريا. او لي سبيس الفامي الثانيه هي مارسياسي. مارسياسي غادي نشوفو فيها ان سول سبيس اللي هي انجيبتريز ايفيكتا. سي تري بيان، راه ساهلين متخلعوش بزاف. ديما ديروا جداول كيما تندير انا وتفهموا مزيان. وعاودوا ديروا سكرين وعقلوا على داكشي تندير انا. دونك نبداو بلا فامي الاولى اللي هي لو فيوغلوساسي. هاد لا فامي هادي فراه تنتمي لواحد لي فوجيغ تيسماو فوجيغ اسبونجي، حيت كاينين لي بتوسبونجي، انا كاينين اسبونجي. فاش تلقى اسبونجي عرف بان لي سبونج، راك عارف لي سبونج شنو هما، تيكونوا فيهم لي سبور. هذاك سبونج تيكون تيتقاد لك من بزاف ان جروب دو سيلول ايبيديرميك، بينما لي بتوسبونجي اللي غنشوفهم في الفيديو الماجي ان شاء الله تيكونوا مكونين ان سو سيلول تعطيهم سبونج. انا سبونج تيجيني من بزاف ديال لي سيلول حتى لهنا فاهمين. دونك دابا ندوز نعم سيدي الجدول ديالي اللي فيه تيهضر لي على هاد الفامي هادي. سيستيماتيك ديما هي باش نبدا خصك ترد البال. سيستيماتيك انا تبدا مناش بتيغيدوفيت فوجير اسبونجي، عدد ديال الفامي اوفيوغلوساسي، عاد تجي بوتريكيوم ولا اوفيوغلوسيوم. هادو لو جونغ، وكل جونغ عنده اسبيس ديالو. بوتريكيوم عندنا بوتريكيوم ليناريا، اوفيوغلوسيوم عندنا اوفيوغلوسيوم فيولغاتيوم. هادو هما لي اسبيس ديالي اللي بصفر. سي تري بيان. دابا نشوفو لاباري فيجيتاتيف ديالو، يعني باش تميز هاد لاباري فيجيتاتيف. كيما قلت لكم تيكون عندي ان ريزوم اراسين ادفونتيف. دونك كيما تشوفو معايا في الصورة هنايا بالنسبة للأوفيوغلوسيوم، هو هذا الأوفيوغلوسيوم. عندي ان ريزوم ها هو، يعني تيجي سوتيران مخبية واحد لابارتي منها، وعندي لي راسين ادفونتيف يعني لي راسين مفرعين خارجين شي من بلاصة مفرعين طاشرين. سي تري بيان. قال لك نعم سيدي هاد اوفيوغلوسيوم اللامب تيكون عندهم، هادي راه ورقة، هادي تشوفوا معايا هنا راه ورقة نزمو ليكم، هاهي هادي راه ورقة.
قالك تيكون عندهم لامب، باردون، لامب اونتي، يعني ما مقطعش كيما تشوف معايا، اللامب هو الورقه ما مقطعش، اونتي. نيرفاسيون ريتيكولي، هاهي لا نيرفاسيون ريتيكولي كاينه في الورقه. اي ايبيسبوريفير بلوس ان ايبيسبوريفير. ايبيسبوريفير هو لورغان بروديكتور، تيكونوا فيه لي سبونج، والسبونج تكون فيها السبور. سي تري بيان، حتى الان فاهمين. شوفوا لي سبيس الثاني هو البوتريكيوم. هاد البوتريكيوم هذا تيقال لك لامب تيكون ديكوبي اون بينيليزا ولا بانيكول، اون بينيل، باردون. ها هو، شوف معايا في الصورة، ها هو اللامب شتي كي داير، شو هنا كي اونتي، هنايا ديكوبي مقطع، هي راه ورقة وحدة هي مقطع اللامب. مزيان، دونك اللامب ديكوبي قلنا مقسم اون بينيل. هادي بينيل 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 اكسيتيرا. سي تري بيان. نيرفاسيون تتكون ديكوتوميك باينة، تعقلو عليها. بلوس بانيكول. بانيكول هو لورغان ريبرودكتور. هاد البانيكول هذا تيكونو فيه لي سبونج، سبونج هاهما الداخل ديالهم كاين السبور، هذا محلول، هذا محلول، تيكون لي سبونج محلولين فيهم الداخل السبور. سي تري بيان، تا هما عندهم راسين ادفونتيف، هما كاينين لتحت. سي تري بيان، تا اللام فاهمين. دونك هادي هي لاباري فيجيتاتيف، حنا شفناها، نهضرو على الفوي كي راسين ديما، خصوصا لي فوي. دابا ندوزو لاباري ريبرودكتور ديالهم. لاباري ريبرودكتور فراه تتميز بدي سبور، يعني لو سيكل ديالهم بيكون ايزوسبوري ايزوبروتالي. عندي ان تيب دو سبور واحد، ويكون عندي ان تيب ان بروتال واحد، يعني ماشي بروتال مع لو فيمين مخلطين بحال لا فامي اللي شفنا قبل. عندها ايزوسبوري مي ايتيروبروتالي كا بارتيكولير. سي تري بيان. دونك غاميتوفيت تيكون بيسيكسيي سوتيران بطبيعة الحال، الغاميتوفيت ما تيبانش. عند اوفيغلوسيما هو لي بيسبوريفير كيما قلت لكم، بيكونوا داخل ديالو لي سبور بحال هذاك السبونج. هنايا بيك السبور كاينين هنا في البانيكول، عقلو عليها. بوتريكوم ليناريا عندها البانيكول، هو لورغان برودكتور. هنا عندي بيسبوريفير كيما كنا شفنا قبل في الفيديو اللي قبل. سي تري بيان، كما تكونوا فهمتوا هاد القضيه راه ساهله. دابا ندوزو لا فامي الثانيه اللي هي اش، اللي هي لا فامي ديال مارسياسي. هاد المارسياسي هادي مهمه تعرفوا على بعض الحوايج لانها كبارتيكولير كما تنقولوا. دونك سيستيماتيك باش نبدا ديما عندي مارسياسي هي لا فامي لو جونغ انجيبتوريز et l'espèce Angiopteris evicta. خصكم تعرفوا بان بنا نبداو بتيريدوفيت. دونك بتيريدوفيت عاد تكملوا السيستيماتيك هكا. بالنسبه لاباري فيجيتاتيف، فهاد لي فوجير هادو اللي عندي، هاد لافامي هادي ماراسيسي، فراه تتكون عملاقه بزاف كبيره، فوجير تروبيكال. مش تروبيكال، شوفي هاد السميات خصك تخلعها. دي غروند ديمونسيون ان فرون ديكوبي، تاهي الفرون يعني الورقه ديالها تاهي مقطع، يعني مقسمه، تكون مقسمه كما كتشوفوا معايا، راه كبيره، تكون كبر منك هادي، راه ندوبل عليك، تكون الورقه ديالها كبر منك تغطى بها يقدر. دونك هو لو ترون تيبيركيلوز، واحد غليظ سميتو، التيج ديالها غليظه، تكون التيج غليظه تسمى ترون. سي تري بيان، جيت وليدي تسمى. بطبيعة الحال علاش عندها لو ترون تيبركيلوز، يعني ما عندهاش هي ترون عادي، عندها زعما هي تيجي عادي سوتيران، حيت الوراق كبار، دونك خصهم شي حاجة قاصحة اللي وصحيحة اللي تهزهم. كيفاش تهزهم تيجي سوتيران، دونك خصو يهزهم ان ترون. سي تري بيان. دونك هذا البيسيو بطبيعة الحال ديال الورقة تيكون فوي ديكوبي، هما لي فوي ديكوبي كيما تشوفو معايا راه كبار هاد لي فوي، واللام ديالهم تا هو راه ديكوبي تيكون كيما قلت لكم اللام. سي تري بيان. دونك نجيو لابايل برودكتور. لابايل برودكتور فراه باينه ساهله، تيكون عندهم لي سبونج سودي اون سينانج. الا ما عمركم شفتو السينانج، ها هما كي تيكونوا يعني سبور، ها هو انجيبتوريز ايفيكتا، تيكونوا مجموعين اون سينانج. ان دوزيام مكاينش، اون سينانج مجموعين، وكاينين تيكونوا محلولين، تيكونوا في الداخل ديالهم لي سبور. سي تري بيان. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء. دونك هذه هي لا فامي الثانيه من لي فيليكوفيت. كان هذا هو الفيديو ديالنا. ما تنساوش تشوفوا الفيديو اللي قبل، راه مهم بزاف. الفيديو 1 اللي هضرنا فيه على ليكوفيت، الثاني هضرنا فيه على السفينوفيت، وعرفنا لي فامي لي سبيس اللي فيه وفهمناه مزيان. نتمنى تكونوا حفظتوه، راه داكشي اللي تحت في لي زيكزام. بتبقى لنا بارتي
4. هاد لابارتي 4 غندير فيها لي بتي ريدوفيت تيغستر، وفيديو اخر ندير فيه اكواتيك، ونكون سالينا ان شاء الله لو كور ديالنا. والى اللقاء في فيديو قادم اخر ان شاء الله. ما تنساوش تشوفوا الفيديوهات اللي قبل. الى اللقاء.